أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور أرت. من سنة تقريبا عملت غرزة اخترعتها عندي على القناة. الغرزة دي اسمها بيراميد ستيتش 4 أو غرزة الهرم الرباعي. الغرزة ديت سألتوني كتير عنها، ايه سرها وفين الباترون بتاعها وازاي بتتعمل، وكتير منكم كان شايف ان هي صعبة. فالنهاردة هشرحها بالتفصيل بأسلوب مبسط وهرسم الباترون. لو مهتمين كملوا معايا الفيديو للآخر. مش هتكلم عن تقسيم الغرز دلوقتي، هشرح تقسيم الغرز بعد ما أشرح الغرزة نفسها. ملحوظة مهمة وأنا بشتغل الغرزة ديت إن عدد المربعات اللي هشتغل عليها الغرزة يكون رقم فردي، 11 أو 13 أو 15 أو 17 وهكذا. بلاش تكون الغرزة على 7 مربعات، لو 7 مربعات هيكون شكلها مش حلو. الأدوات اللي هستعملها معايا أهم حاجة خيط السلسلة أو خيط مكرمية البوليستر. سمك الخيط أو عرض الخيط 4 ملم، اللي يفضل إن هو يكون 3 ملي، بس أنا حاليا مش متوفر معايا دلوقتي. أهم خطوة في غرزة الهرم الرباعي هي تحديد طرف الخيط. لو مش بتعرفي تحددي طرف الخيط كويس جدا، ولو مش بتقدري تدخلي 4 خيوط في فراغ واحد أو في مربع واحد، ما تكمليش الفيديو. اتدربي على الخطوة دي الأول، بعد كده تعالي جربي تعملي الغرزة دي مع بعض. الجزء دوت من الفيديو مفهوش مونتاج علشان اوضح لك بالتفصيل ازاي بتحددي طرف الخيط بسرعة، ولازم ايدك تتحرك وانتي بتستعملي الولاعة علشان الخيط ما يسحش منك. هبدأ استعمل الخيط لونه فضي، اللون الفاتح، وانا استعملت الخيط الفضي لان هو كان اكتر مرونة من الخيط الاسود رغم ان الاتنين نفس النوع. دخلت طرف الخيط في أول مربع وهعد معاكم 13 مربع بالطول: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عند المربع رقم 13 بسحب الخيط. افردي دايما الخيط حتى ولو مش هيبان، عودي ايدك دايما ان انتي تفردي الخيط. من اخر مربع سحبت منه الخيط هعد 13 مربع بالعرض: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عند المربع رقم 13 بسحب الخيط. لاحظي معايا ان هنا عند العلامة ان انا لما سحبت الخيط سحبته فين؟ في نفس صف اللي فيه العلامة، وأعد 13 مربع في نفس صف العلامة واسحب الخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. ارجع تاني لأول مربع ادخل فيه طرف الخيط وادخله في المربع اللي جنبيه، بحيث ان انا هعمل مربع من الخيط على 13 مربع بالطول وبالعرض، او 13 فراغ بالطول وبالعرض. ده شكل الخيط. عملت 3 خيوط، لسه الخط الرابع. هدخل طرف الخيط تاني في مربع الزاوية واسحب الخيط واسحبه من الزاوية التانية بالشكل ده، واسحب الخيط. وكده عندي مربع. المربع دوت بيتكون من 13 فراغ بالطول والعرض، وده شكله من الناحية التانية. ده شكل الخيط من الناحية التانية، وده طرف الخيط بيثبت معايا. اجيب الخيط لونه اسود واجي من عند المربع اللي بعد الزاوية على طول، شايفين تاني مربع تحت الخيط، واسحب طرف الخيط. ده المربع اللي في الزاوية. المربع اللي جنبيه هسحب الخيط وبشتغل تحت الخيط من الناحية التانية من تحت، نفس الخطوة بكررها واسحب الخيط وبفرده كويس. شايفين لازم يتفرد الخيط. طيب هاجي الناحية التانية عند الزاوية من الناحية اليمين، من تاني مربع جنب الزاوية تحت الخيط بسحب الخيط واطلع فوق تاني، اكرر نفس الخطوة من تاني مربع بعد الزاوية. كده انا عملت خطين متوازيين بالطول. الخطين متوازيين بالطول بالشكل ده. هاجي اعمل الخطوة دي بس بالعرض
من تاني مربع جنب الزاوية بس بالعرض، هسحب طرف الخيط. شايفين ده تاني مربع بعد الزاوية، هسحب الخيط. دي زاوية المربع وده تاني فراغ بعد زاوية المربع، بسحب الخيط بدخله من الناحية التانية في نفس المكان بالظبط. تحت الخيط بسحب الخيط الأسود من تاني مربع بعد الزاوية، بسحب الخيط وافرده، وبعدين بكرر نفس الخطوة بالعرض من فوق المربع. نفس الخطوة من تاني مربع بعد الزاوية، بسحب طرف الخيط وباجي اعمله من هنا من الناحية التانية من تاني مربع بالعرض، وبسحب الخيط. فدلوقتي هيكون معايا خطين متوازيين بالعرض. يبقى انا عملت خطين متوازيين بالطول، بعد كده عملت خطين متوازيين بالعرض. بشتغل من عند زوايا المربع وبفرد الخيط كويس. كده خلصت اول خطوة. هجيب الخيط الفضي وهاجي عند تالت مربع من عند الزاوية، اسحب الخيط واجي من فوق من تالت مربع اسحب الخيط واعمل خط بالطول وافرد الخيط. اجي من الناحية اليمين من تالت مربع بعد الزاوية، بسحب طرف الخيط واجي عند المربع التالت من ناحية الزاوية اللي فوق وبسحب الخيط. كده عملت خطين متوازيين بالطول. ارجع اعمل خطين متوازيين بالعرض بنفس الخطوات، بعد تالت مربع من الزاوية بالعرض واسحب الخيط من فوق ومن تحت. اتجاهي بيكون اتجاهي لجوه لقلب المربع او للداخل مش لبره. بسحب الخيط بالعرض وبقى دلوقتي عندي خطين متوازيين بالعرض بالشكل ده. اجيب الخيط الاسود وابدأ اشتغل من المربع الرابع من الزاوية. شايفين؟ اعد كده معاكم 1 2 3 4، ده المربع رقم 4 من الزاوية، واسحب الخيط وافرده. فرد الخيط بيدي جمال وشكل منظم جدا للغرز. من الناحية التانية برضو بسحب طرف الخيط من المربع رقم 4. هبدأ بقى كده اشتغل واكرر الخطوة ديت بالعرض من المربع رقم 4 من عند الزاوية، بسحب الخيط من الناحية التانية في نفس المكان المقابل ليه، وبكرر نفس الخطوة ديت من الناحية التانية. كده أنا خلصت المربع رقم 4 من كل زاوية. أجيب خيط بلون مختلف وأبدأ أدخل في المربع رقم 5 من كل زاوية. أبدأ أستعمل اللون الفضي عند المربع رقم 5 من الزاوية وأعمل خط بالطول، ومن الناحية التانية بكرر الخطوة، أعمل خطين متوازيين بالطول وبعدين خطين متوازيين بالعرض عند المربع رقم 5 من الزاوية من كل ناحية. دلوقتي فاضل معايا آخر خطين بالطول عند المربع رقم 6 من الزاوية الشمال، وبعد كده المربع رقم 6 من الزاوية اليمين،
وبعد ما اخلص الخطين بالطول هعمل خطين بالعرض عند المربع رقم 6. كده انتهى اخر خطين في الغرزة بالعرض. نلاحظ ان انا فاضل معايا مربع واحد بس، وعلشان كده هو ده سبب ان الغرزة تكون على رقم فردي. زي ما قلت في الاول ان انتي لازم تختاري عدد المربعات يكون فردي، 11 13 15 او 17 او 19 وهكذا. ليه؟ علشان يتبقى معاكي في النهاية خط واحد يعمل علامة بلس او علامة زائد، يقفل الهرم بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي ويخلي الغرزة مظبوطة. لو عملتي رقم زوجي 12 او 14 هتطلع معاكي مش صح والغرزة هتبوظ منك. كده انا قفلتها. فاضل ان انا اخيط طرفين الخيط اللي في النص. بستعمل خيط شفاف، المقاس الخيط وضحته على الشاشة، والخيط دوت مساعد جدا في شغل الشنط لو ما لقيتيش نفس درجة لون الخيط. بسحب الإبرة من تحت وتبعد عن الخيوط التانية، هتركز بس على الخيطين اللي في النص. أعدي الإبرة وتدخل بالعرض، شايفة الإبرة هتدخل فين؟ بالعرض في الخيط، واسحبها من الناحية التانية وتنزل تاني. وهي نازلة الإبرة من الناحية التانية ما تاخدش معاها الخيط الأسود، ما تاخدش معاها أي خيط تاني، بس أنا بخيط الخيطين دول مع بعض. خلي بالك ما تخيطيش أي خيط تاني معاهم، أنا عايزة الاتنين دول يثبتوا ويقفلوا الغرزة. دلوقتي أنا بكرر الخياطة علشان بس أأكد الغرزة ما تفكش، وأركز كويس قوي إن الإبرة ما تدخلش في الخيوط التانية. انا بس بخيط الخيطين اللي هما على شكل بلس او علامة زائد، بخيطهم مع بعض علشان يقفلوا الغرزة بالشكل ده. ده شكل الغرزة بعد ما خلصت. شكلها جميل جدا، عبارة عن هرم متقسم ل4 مثلثات بالشكل ده. طيب هوضح معاكم النمط، هرسمه بالتفصيل واحدة واحدة. هتشوفي صورة النمط بالتدريج، وعلشان تفهمي النمط لازم تتفرجي على ازاي هو بيترسم من البداية. حددت 13 مربع بالعرض وبالطول ومن كل من 4 أوجه المربع، والأرقام دي هبدأ فيها أول خيط. الخيط دوت بسحبه من المربعات الموجودة في الأطراف. يعني أنا سحبت الخيط من المربع رقم 1 للمربع رقم 13 بالطول، سحبته بالشكل ده. من الناحية التانية برضو بسحب الخيط من المربع رقم 1 لغاية المربع رقم 13. ده كان الخيط الأساسي، ده كده يعني بداية أساس الغرزة. هنا جيت بالعرض عملت نفس الخطوة، سحبت الخيط من المربع رقم 13 بالعرض، ومن تحت برضو سحبت الخيط من المربع رقم 1 للمربع رقم 13. ده كده الأساس اللي هعمل عليه الهرم. بشتغل جوه جوه المربعات المرقمة. اجيب المسطرة وابدأ بقى اشتغل من الزوايا. من المربع رقم 12 هاجي اسحب الخيط بالطول. من الناحية التانية من المربع رقم 2 والمربع رقم 12 هوصل الخيطين مع بعض. كده عملت خطين متوازيين بالطول من زوايا المربع. ابدأ اعمل بقى خطين بالعرض من المربع رقم 2 والمربع رقم 12 بالشكل ده. هسحب
الخيط من المربعين دول. اجي من تحت نفس الخطوة، المربع رقم 2 والمربع رقم 12، هسحب الخيط بالعرض. كرر بقى مرة تانية بالطول. ده كده مربع 2 من بعد الزاوية، والمربع 12 من بعد الزاوية، وهكذا. اجي بقى بالطول عند المربع رقم 11 والمربع رقم 3، بوصلهم مع بعض. ومن الناحية التانية برضو المربع رقم 3 و11 بوصلهم مع بعض بالعرض. رقم 3 ورقم 11 نفس أرقام المربعات بالطول ونفس أرقام المربعات بالعرض، يبقى هي خطوط متوازية بالطول ثم خطوط متوازية بالعرض. هشتغل دلوقتي في المربع رقم كام؟ 4 و10. ومن الناحية التانية المربع رقم 4 و10 بالطول. اجي بالعرض نفس الأرقام، هسحب الخيط من المربع رقم 4 والمربع رقم 10، وهنا برضو المربع رقم 4 والمربع رقم 10. بعد كده المربع رقم 5 و9. أنا لما شرحت على البلاستيك كنت بقول الأرقام الصغيرة، كنت بقول رقم 1 و2 و3 و4 و5. ترتيب الأرقام هنا مختلف علشان أنا بوضح عدد المربعات من كل اتجاه. وصلت للمربع رقم 5 و9 بالعرض من الناحيتين، 5 و9 من الناحية التانية. اتجاهاتي بتكون من زاوية المربع لقلب المربع. دلوقتي وصلت للمربع رقم 6 و8 بالطول، ومن الناحية التانية 6 و8 بالطول، وبعدين 6 و8 بالعرض. من الرقم اللي متبقي معايا، اتبقى معايا رقم 7 من كل ناحية، 7 وهنا 7 وهنا 7. لو لخبطت الأرقام برضو هيتبقى رقم 7. هوصل المربعين مع بعض، 7 بالطول و7 بالعرض، هيديني شكل زائد في النص. ده شكل النمط، لازم تفهميه بالتدريج، ما ينفعش تبصي عليه كده وتقولي انا عرفت النمط شكله ايه، مش هتفهمي حاجة. لازم تاخديه بالخطوات اللي انا شرحتها في الاول. لما تحبي تحددي عدد المربعات اللي هتشتغلي عليها الغرزة، ابدأي من رقم 11 أو 13 أو 15 أو 17. اشتغلي في حدود الأرقام ديت، ما تزوديش عنها ولا تقللي عنها. بكده انتهى الجزء الأول. شكرا جدا على المشاهدة. لو فهمتوا جربتوها ونجحت معاكم قولولي في التعليقات، وتابعوني في الجزء الثاني إن شاء الله.